السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساءكم بكل خير. راح نشرح اليوم شرح جدا جميل وسهل ومبسط بإذن الله، بس اللي عليك تركز معي خطوة بخطوة بإذن الله. راح تحقق الهدف المرجو من هذا المقطع، اللي هو طريقة تحريك الصور في برنامج التصميم الفيديو الاحترافي الانشوت، وعمل مقدمة احترافية. لو ما حملت البرنامج من قبل راح احط لك رابط تحميل البرنامج اسفل الفيديو. قبل ما نبدأ شرح البرنامج، لو ما كنت مشترك من قبل ارجو منك الاشتراك وتفعيل زر الجرس لدعمنا على تقديم كل ما هو جديد. يلا نبدأ المقطع. اول ما ادخل الواجهة الرئيسية للبرنامج اضغط على فيديو، وبعد ذلك اضغط على جديد، واختار القالب او الخلفية اللي انا ابغاها، واضغط على علامة الصح. بالنسبة للمدة الزمنية للمقطع تضغط على طرف الصورة وتمدد الى المدة الزمنية اللي انت تبغاها، وافضل وقت 6 ثواني، بحيث ما تكون المقدمة طويلة ومملة. بعدها راح ادخل على البي اي بي من اجل اضافة الصور او القوالب اللي ابغى احطها في الفيديو، اللي انا حملتها سابقا في معرض الصور، وأدرجها إلى مقطع الفيديو. مثلا أنا اخترت هذه الصورة، بإمكاني أتحكم في حجم الصورة، أصغرها وأكبرها وأحطها في الموضع اللي أنا أبغاه على حسب تصورك للمقطع وذوقك. أنا الفكرة اللي في بالي أنه أجعل الصورة أو الأيقونة الصغيرة هذه تطلع من خلف الإطار الدائري وتظهر إلى الأمام. راح أشرح الطريقة خطوة بخطوة، بس أبغى منك تركيز عالي في هذه النقطة اللي هو تحريك الصور أو القوالب. أولا لابد أحدد نقطة البداية اللي راح تتحرك منها الصورة. أحط الصورة في الموضع الحالي وأضغط على علامة الإطار الرئيسي، بمعنى أنه عند وصول المقطع إلى النقطة هذه راح تكون الصورة في الموضع الحالي، وأتقدم شوي في الخط الزمني وأحط نقطة أخرى، وأقوم أحرك الصورة بحيث أنه في النقطة اللي أنا محدد عليها الآن راح تكون الصورة في الموضع الحالي. برضو أحط نقطة ثانية أتقدم في منحنى الزمني، وأحط نقطة أخرى برضو على أساس نفس الشيء، أنه إذا وصلنا للنقطة الحالية تكون الصورة موضعها كذا. وأحط عدة نقاط، كل ما تقدمت في منحنى الزمني أحط نقطة وأحط موضع للصورة، أحط نقطة وأحط موضع للصورة، وهكذا إلى أن أوصل إلى النقطة أو آخر نقطة أنا أبغاها. فأنا آخر موضع للصورة الموضع الحالي. بعدها أرجع أشغل المقطع من جديد وأشوف النتيجة اللي أنا وصلتها، نفس النتيجة اللي كنت أبغاها في البداية، أنه تظهر الصورة من بعيد وتقترب إلى الأمام في الموضع اللي أنا حطيته. وعشان أخلي الصورة تختفي بعد ما توصل إلى الموضع اللي أنا حددته، أحدد على الطبقة نفسها وأضغط على تقسيم من أجل فصل الجزء الزائد اللي أنا ما أبغاه، وأضغط على حذف، وأعيد تشغيل المقطع من البداية من أجل مشاهدة النتيجة النهائية. هذه النتيجة اللي كنت أبغاها، ولكن أعمل لمسة فنية عند خروج الصورة أو اختفاء الصورة، تختفي على اليمين، لذلك أضغط على الصورة وبعدها أضغط على تعديل وأضغط على الخروج وخلي الخروج يمين. بعدها أضغط علامة الصح وأشوف النتيجة النهائية للي سويته أنا. أشغل الفيديو، مثل ما لاحظتوا بأنه الصورة تروح يمين عند خروجها أو قبل اختفائها. الآن أنا راح أضيف الطبقة الثانية. على سبيل المثال الصورة هذه راح أغير الاتجاه هذه المرة، بخليه من اليسار تطلع الصورة، وأكرر نفس الخطوات اللي عملتها في الطبقة السابقة، بأني أعمل إطار رئيسي عند كل نقطة زمنية راح توصل لها الطبقة.
مع الأخذ بعين الاعتبار بأني أكبر الصورة وأحركها عند كل نقطة زمنية أحددها، وأكرر الخطوات السابقة إلى أن أصل إلى الموضع اللي أنا أبغاه. بعدها أحدد على الطبقة وأعمل لها تقسيم، وأحذف الجزء الزائد مثل ما عملنا في الطبقة الفائتة، وخلي الخروج هذه المرة إلى اليسار من خلال الضغط على زر التعديل، وبعدها أخلي الخروج إلى اليسار وأضغط على علامة الصح. بعدها أشوف النتيجة اللي أنا وصلت لها بعد ما عملت التعديلات. لذلك أرجع إلى بداية المقطع وأقوم بتشغيل المقطع، والحمد لله هذه النتيجة اللي أنا كنت أبغاها من البداية. الآن راح أضيف الطبقة الثالثة والأخيرة، وكالعادة من خلال الضغط على PIB وأدرج الأيقونة اللي أنا أبغاها. مثلا هذه الأيقونة بالنسبة للتحريك أو الظهور هذه المرة راح أعمل حاجة مختلفة، وهذا فيديو توضيحي للظهور أو التحريك اللي راح نعمله على هذه الأيقونة. الآن نرجع نكمل الشرح. بالنسبة للأيقونة ظهورها كان من بعيد وتقترب إلى الأمام، لذلك يجب علي تصغير الصورة وحطها في الموضع أو المكان المناسب اللي راح تظهر منه. بعدها أعمل مثل ما عملنا في الطبقات السابقة بأني أعمل إطار رئيسي عند نقطة البداية. بعدها أتقدم في المنحنى الزمني وأعمل نقطة أخرى وأقوم بتكبير الصورة وارفعها إلى الأعلى. برضو نفس الشيء، أتقدم في المنحنى الزمني وأعمل إطار رئيسي وأكبر الصورة وارفعها شوي للأعلى، وأعمل نقطة رابعة وارفع الطبقة للأعلى، وبعد ذلك أعمل النقطة الخامسة أو الإطار الرئيسي الخامس، ولكن هذه المرة أكبر الصورة وأنزلها إلى الأسفل، وأعمل نقطة أو إطار رئيسي سادس. نفس الشيء، أكبر الصورة وأنزلها إلى الأسفل، وبرضو أتقدم في منحنى الزمني وأعمل إطار رئيسي وأكبر الصورة شوي وارفعها إلى الأعلى، وأعمل إطار رئيسي آخر وأنزل الصورة إلى الأسفل، وبرضو نفس الشيء أعمل إطار رئيسي آخر وأكبر الصورة وارفعها إلى الأعلى. هذا راح يكون آخر موضع تتوقف فيه الأيقونة. الآن راح أرجع في المقطع لمشاهدة النتيجة النهائية اللي توصلنا لها. مثل ما انتم شايفين توصلنا للفكرة اللي كانت في بالي من البداية. الآن أعمل تقسيم للطبقة لآخر نقطة توصلت لها، وأعمل حذف للجزء الزايد اللي أنا ما أبغى. بالنسبة لخروج الطبقة أو اختفاء الطبقة أضغط على التعديل، بعدها أضغط على الخروج واختار نوع الخروج من الأنواع اللي موجودة أمامي، أنتو ذوقك وتصورك في المقطع. فمثلا أنا راح أختار هذا الخروج وأضغط على علامة الصح. الآن أرجع لبداية المقطع وأشوف النتيجة اللي وصلنا لها. نفس النتيجة الحمد لله اللي كنا متوقعينها. كذا انتهينا من تحريك الصور والمقدمة، ولكن يتبقى نقطة أخيرة أو جزئية أخيرة، وهي المؤثرات الصوتية. أضغط علامة الصح من هنا وأدخل على الموسيقى وأرجع لبداية المقطع. قبل ظهور الأيقونة بشوي أضيف مؤثر صوتي. طبعا راح تلقى عدة مؤثرات في الشاشة اللي أمامك، تقدر تبحث فيها وتختار المؤثر اللي يناسب المقدمة أو المقطع الخاص فيه. بالتالي أنا راح أختار مجموعة المؤثرات الانتقالية. تقدر تستمع للمؤثر من خلال الضغط عليه بيطلع لك صوت المؤثر. وبعد الاستماع إلى جميع المؤثرات قررت أني أختار المؤثر رقم 8 مناسب لظهور الصورة أو الأيقونة اللي حطيناها. أحدد عليه وبعد ذلك أضغط على استعمال، وراح يظهر لي المؤثر في الخط الزمني. بعدها أضغط عليه وقوم أرجع إلى الخلف إلى بداية ظهور الأيقونة، لكن يحتاج لوزن بسيط أني أوزن الصوت مع الصورة وارجع شغله مرة ثانية نفس النتيجة اللي حنا نبغاها.
واضغط على المؤثر نفسه وسوي له تكرار من أجل إضافة المؤثر للأيقونة الثانية، وارجع في المقطع شوي من أجل وزن الصوت مع الصورة، وتقدم بشكل بسيط إلى أن تظهر الأيقونة التالية. أقدم شوي المؤثر الصوتي بحيث تكون موزونة مع الصورة. نفس الطريقة نضيف مؤثر ثالث ووزنه مع ظهور الأيقونة. الحمد لله نفس النتيجة اللي كنا نبغاها من البداية. نعمل تشغيل أخير للمقطع، نفس النتيجة ولله الحمد اللي كنا نبغاها. تتبقى عندنا الخطوة النهائية وهي حفظ المقطع. تضغط على علامة الصح اللي في الزاوية في اليمين، بعدها تضغط على كلمة حفظ اللي في الزاوية في اليسار. بعد ذلك تحدد الدقة من خلال الضغط على السهم هذا. تبغى 4K 1080 720، تحدد الدقة اللي أنت تبغاها. بعدها تضغط على حفظ، تنتظر لحظات إلى أن يتم حفظ المشروع، وبعدها تلقاه موجود عندك في الاستوديو. ختاما أحب أشكر كل من شاهد المقطع وعمل دعم لنا بلايك واشتراك وفعل زر الجرس، ودعمكم المستمر يجعلنا ننشئ مقاطع ومحتوى أفضل وأجمل بإذن الله.